السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ نصلي على النبي كده. هنعمل بيتزا النهاردة. هنجيب صينية وندهنها زيت، ونجيب كذا طماطماية عشان نعمل الكاتشب بتاع البيتزا. هجيب كل طماطماية فيها فص توم. انا طبعا دهنة الصينية زيت. هرش عليهم شوية زعتر ناشف، شوية ملح، فلفل اسمر، كمون، كزبرة، كل التوابل اللي عندك. هنا بحط شوية زيت. خلاص هينشووا بقى، ادخلهم ينشووا. هنا بعد خلاص الطماطم ما استوت، بشيل كل القشر من عليها، وبنزلها بالفص الثوم بالتوابل بكله، وانزل عليهم بتذكرة صلصة جاهزة. خلاص كده هشغل عليهم الهاند بلندر. هتشوفوا بقى القوام بتاع الصلصة. هنا بقى معايا نص كيلو لحمة مفرومة. هنزل بمعلقتين سمنة، شوية زيت. هنزل ببصلتين كنت فرماهم كويس، فرم ناعم، لان دي بيتزا عشان ما تبانش فيها. هنزل بالبصلتين تدبل بس. بعد كده انزل عليهم باللحمة المفرومة. تغيير يعني، ممكن اعملها جبن بس، وممكن اعملها لحمة مفرومة، كل اللي موجود عندك. فانا كان عندي موجود لحمة مفرومة. هنا البصل خلاص قربت تدبل. هنزل بالتوابل، كمون وكزبرة وفلفل اسمر، والزعتر الناشف ده جميل خالص، بيعمل طعمها بخلاها في حتة تانية خالص. هنا ملح بقى، كل التوابل اللي عندك. هنا بقى هقلب التوابل في البصلة كويس لحد البصلة ما تشرب من التوابل. وبعدين هنزل عليهم باللحمة المفرومة. هفضل اقلب فيهم بقى خالص. اصلا هي كده كده ما بتغيبش في السوا، يعني كل ده على نار عالية. هنا كان معايا فلفل الوان كده، حطيتها برضو، يعني تديه طعم، بتدي اللحمة طعم حلو كويس. هنا خلاص هغطيها بقى، اقلبها بقى كمان تقليبة لحد ما تنشف، واروح اعجن بقى العجين بتاع البيتزا. هنا معايا كيلو الا ربع دقيق، وملح وزعتر ناشف. جربي ان انت تحط الزعتر الناشف على الدقيق، حاجة جميلة خالص. وهنا كان عندي خميرة بيرة، مش خميرة فورية، حط عليها معلقة سكر لما دابت، وحسيت ان المفعول بتاعها كويس. وهنا معايا كوباية حليب، بنزل بالتدريج. اولا حطيت في اول حاجة حطيت كوباية الا ربع. هعجن بقى لحد ما اشوف العجينة معايا، وخدت برضو دقيقة عن دقيقة يختلف، خدت الكوباية الحليب. وهنا معايا معلقتين زبدة، بتخليها بصي طرية خالص زي بتاعة المحلات. هنا خلاص هغطيها، وكانت هنا خمرت خلاص. هنا بضغط عليها عشان الخمر بتاعها يروح، عشان تخمر تاني. البيتزا بالذات لما بتخمر كذا مرة بتبقى احلى، والنتيجة بتبقى هايلة في الاخر، بتبقى هشة كده، والنتيجة بتاعتها بتبقى كويسة خالص. هنا هقطعهم كيلو الا ربع دقيقة، عمل لي 6 بيتزايات بالظبط. زي ما انت بقى حابة، ممكن تعمليها كبير، ممكن تعمليها وسط، ممكن تعمليها اصغر من كده، زي ما انت عايزة. هنا هقطعها بقى، هبتدي افردهم. هنا 6، هفرد معاكم 2 عشان بس تشوفوا ايه السمك والنتيجة في الاخر يعني. هنا انا بفردها كويس، وهنا بعملها بالسريع عادي خالص، مش بالنشابة ولا بأي حاجة. انا بعمل معاكم عادي الطبيعي بتاعنا. وهجيب بقى صواني، صاج، صينية، اي حاجة ادهنها زيت. الفكرة بقى في دي، في الحتة دي، ان انت تحط البيتزاية العجينة، ما تحطيش اي حاجة عليها دلوقتي، سيبها تخمر شوية كمان. هنا خلاص انا ظبطتها في الصينية، هسيبها تخمر وهعمل التانية. هنا بدأت ان انا اعمل التانية، هعملها برضو، هفردها وبالسريع خالص، يعني هشكلها كده، اعملها دايرة. وبعدين احطها في الصينية برضو، او الصاج، الحاجة المتاحة اللي انت بتخبزي فيها عادي، هدهنها زيت. هنا هحطها برضو، هخلص كل الكمية وارجع لكم تاني.
بصوا انا معايا لحمه مفرومه، زيتون، الكاتشب اللي انا عاملاه، فلفل متقطع صغير، طماطم صغير، جبنه. الجبنه دي بطبيعتي انا ما بجيبش دي، انا ممكن اجيب الحمد بس الحجم الكبيره، يا اما موتزاريلا فريش. الاتنين جمال الصراحه. بس دي بقى كانت ايه، هم طالبه معاهم بيتزا، فانا دي اشتريتها من تحت من السوبر ماركت اللي تحت. هنا بقى بدهنها زيت وبخرمها كده بالشوكة، وانزل بقى بالكاتشب اللي انا عاملاه، ادهنها الاول كده، وبعدين انزل بالجبن بقى. هي الجبنة كانت ايه، عشان انا مطلعاها من بدري فساحت شوية. هحط هنا جبنة اللي هي الموتزاريلا البيضة، وبعدين ماكس اللي هي الموتزاريلا اللي هي البيضة والصفرة. وهنا هنزل باللحمة. اللحمة برضو انا عاملاها ويعني باردة خالص مش سخن. هنا هحط اللحمة، وبعدين الطماطم انا مقطعة الطماطم صغير خالص. هنزل بالفلفل برضو مقطعاه قطع صغيرة خالص، وهنزل بالزيتون. خلاص كده اول بيتزاية جاهزة معايا. هعمل برضو التانية قدامكم، هدهنها زيت وبعدين اخرمها بالشوكة. انا مسرعه لكم الفيديو يا حبيبي عشان ما اطولش عليكم. وهنا انا هدهنها بالكاتشب اللي انا عاملاه، وبرضو هنزل عليها بكل الحاجات اللي انا زي الاول واحدة ما عملتها. الجبنة جبنة الموتزاريلا الاول البيضة، وبعدين اللي هي الميكس اللي هي البيضة على الصفرة. بصوا هي الجبنة انا مش عارفة هي ساحت كده ليه، بس مش عارفة يعني هي جت كده. وبعدين اللحمة المفرومة والطماطم المتقطعة صغير طبعا. بصي كل ما تقطعها صغير العيال ما تكشش منها، يعني تبقى حلوة. لان في اولاد لما بتلاقيها كبيرة وكده شرايح كبيرة بيطلعوها من البيتزا ما بيستفيدوش بيه. هنا خلصت كل الكمية. الست انا عملتهم، هروح اخبزهم وارجع لكم. خلاص هنا بعد ما خبزتهم خلاص. بصوا انا بقطع اول واحدة. هي بجد حلوة خالص وطرية خالص. ويعني بص، ما بتغيبش معاكي في الفرن، هي مش عايزة نار واطية، انا عايزة نار عالية عشان ما تنشفش مني. بصوا هنا انا بقطعها، فطبعا هي سخنة فواحدة اتقطعت مني. ايه رأيكم في البيتزا المصرية الجميلة بتاعتنا دي؟ ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير وكومنت الجميل بتاعكم. واللي ما اشتركش في القناة يشترك، مش هتخسروا اي حاجة. هنزل كل يوم وصفة جديدة. مع الف سلامة.